مساء الخير، شلونكم عيني؟ شخباركم؟ إن شاء الله كل بألف خير. رجعتلكم بفيديو جديد وبيوم جديد. طبعا هذا الفيديو أني معزومة اليوم عند أهلي بيت الحجية، يعطيها الصحة والعافية. سوت لنا فطور يجنن، تمنيتكم وياي. هنا صورت قسم، أني صورت وقسم بنتي صورت، لأنه مو كل التصوير أني متفرغة بيه. هم التهيت ويا الحجية، فزعت لها بالفطور. إن شاء الله يعطيها الصحة والعافية، والله يرزقها ويزيدها إن شاء الله كل سنة وكل عام. سوت لنا تمن باقلة، سوت لنا هبيط لحم، سوت لنا دجاج سلكته وحطيت له ملح وكمون لا أكثر منه، وطبعا قليته. وهاي القنونة بنت أخوي، هاي الصغيرونة مالتهم، شوفوها شلون حلوة تخبل. وطبعا هنا الهبيط، وسويت لهم الكاستر، هم طلبوا من عندي كاستر، سويت لهم جدرية كاستر. هاي خليت المقادير تقريبا نص كيلو من الكاستر، خليت كوبين من الحليب البودر، ضفت هيل، مي ورد. هذا الحليب جبت لها. سوينا تمن أبيض طبعا، وسوينا هو التمن باقلة كلش طيب. الحجية سوته، أصلا سوت كمية خير من الله، الله يزيد ويبارك علينا وعلى أمة محمد. سوت وخلص كله، ما ضل كل شي من التمن باقلة. وطلعت صينية ثواب، هم طلعت بثواب أهلها، أمها وأبوها وأختها وأخوها العفو، طلعتها بصينية. والبقية احنا فطرنا بيه، احنا وأمه، هي أمي وأبويا وبيت أخويا، هم احنا ببيناتنا سوت لنا الفطور. هاي هنا بعد ما سلقت الباقلة حطت فوقها التمن البسمكي، حمستها حمسة زينة، وخلت الشبنت فوقاها، وخلت الزيت. كل السهلة التمن الباقلة. إن شاء الله أني أنزل لكم إياه على طريقتي، كل وحدة وطريقتها بالطبخ. طبعا هاي الكاستر أني سويته وصار ثخنة يعجب، هي مثل ما رادته، قالت لا ثخين ولا خفيف، أني هم مشيت وياها. وإحنا كنا نحب الكاستر لا ثخين ولا خفيف، هيك ثخنة متعادل. والحلا مالته هم شكر حسب الرغبة، ما أقدر أنطيكم المقدار مال السكر لأنه إحنا نحبه حلو زايد، أكو بيهم ما ياكلوا حلو زايد. طبعا اللي هنا وصلتوا تنسوا تحطوا لي لايك وتشجعوني، دا أنزل لكم أني وصفات جدا سهلة، ودا أنزل لكم حلويات رمضانية، أريدكم تستفادون من عندها، وأريدكم تشجعوني أستمر وياكم، أنزل لكم فيديوهات اللي تحبوها أنتو إن شاء الله، الما تكلفكم. هاي هنا قليت الدجاج، هي طبعا دجاجتين قطعتها أني وغسلتها مثل ما قلت لكم، سلقتها، وجاء وقت التقلاد أقلبيها قبل الأذان بنص ساعة، بديت أقلبيها وأجهز قبل ما يوذن بدقايق. يلا نصبنا السفرة، احنا استونا مكملنا السفرة، يلا وذن، وفطرنا وشربنا شاي وفواكه وتونسنا. ورحت شوي بيت أخوي، قعدت شوية وطلعت، عاد رحت هم للمجمع، اشتريت غراض لأخوي ورديت جيت للبيت. ما ظليت تعللت يم أهلي لأنه تعبانين مال الشغل ومال الطبخ، والسفرة خير من الله، تشريب على تمن على دجاج على طرشي على كاستر، خضرة، خيار، لبن، شربت ماي، خير من الله، الله يزيد ويبارك. والسفرة بلياكم مو حلوة. اتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تنسون لايك واشتراك، اللي ما مشترك خلي يشترك، لأول مرة يتابعني اريدكم تشتركون على مود كل ما انزل فيديو يجيكم اشعار من عندي جديد. طرشي يعجب، التشريب يجنن، ماكو شي بالسفرة مو طيب، لا تقولون ها بيت اهلها وتمدح بيهم، لا والله مو قصة بيت اهلي وامدح بيهم، هي النفس التحكم، هي النفس الطيبة تسوي الاكل كلش طيب، بس الا النفس مو طيبة طبعا الاكل يطلع مو طيب. وبس هذا الفيديو مالتي اللي هنا ينتهي، مع الف سلامة، باي.